اهلا وسهلا. اليوم غادي انا على برا، كاين هذا الظلام، ما بغيتش نشعل ضوء الكهرباء. OK، كنتفرج الماتش، يلا سالا الان، ديال الانجليز مع انجلترا مع مكسيك. قلت لكم الانجليزي راه دي la Coupe du monde، واللي مرشحة الثانية امريكا، امريكا هي الثانية. المغرب ما غيوصلش quart de finale، demi-finale. OK، يقدر، ممكن الا خرج كاع دوك اللعابه المشهورين، الا ما لعبش هذاك سميتو حكيمي ولا لعبها شوية وخرجوه، يقدر يوصل، يقدر les pénaltys ولا التعادل. المهم كنتي ما طيحش. هاد الفيديو هذا على الحاج ثابت، l'affaire ديال الحاج ثابت اللي داز في 1993، l'affaire كلها ديال الصفريوي، انس الصفريوي اللي شد العروبي ديال المهداوي. OK، الانس الصفريوي اللي طلع في 1995، 85، 84 بالارض ديال الغوتي اخ الحسن الثاني. OK، الصفريوي عنده خيرية في المغرب، عيالات وولاد ورجاله دياولو، فهمتي؟ هذه كتسمى الانكشاريه، وكاين دايرة في السريه، ماشي خيرية بالطريقة اللي كتعرفوا ديال الحكومه. non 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 non، خيرية عائلات، فهمتي؟ مثلا تيبغيو خدمة في المختفي، كيجيبوا واحد زلال وتيقضي الغرض. وانا علمت المختفي، علمتك ولد القحبه، حيت ما سمعتيش، حيت انت عدو مغاريه. سالينا سدات مدام. OK، الصفريوي وعائلته، وكاين الناس عاطينهم السمية الصفريوي، هما اللي خداو الارض وقسموها. OK، وجابوا لكم من بكري بكري، باقا عمتكم فاطمة اللي في بورغون، هما اللي خدموا القضيه، هما اللي كيجيبكم الحشيش، تدخلوا الحبس وتخرجوا باش تبقاو ملاهين يا ولاد القحاب. سمعتوا يا ولاد القحاب؟ سمعتوا يا الحركيين في الحياة السابقة؟ سمعي يا العمة، العمة النخلة راه حديث هذاك، العمة النخلة راه حديث. سمعوا يا ولاد القحاب. هاد الصفريوي انا كنسميه الحول، ملي نقول الحول عرفوني كنهضر عليه. هذا مختصين هادو black magic. شي واحد قال لي Illuminati، ما تسمي، انا كنسمي فلان وفلان، انت كتقول لي Illuminati، كتدوخ الناس، تسقلاوي تا مالك اصاحبي؟ سبيتك حيت ومشيت تنمشي للسميه وتنمشي لفلان وتنمشي لفلان وتنجي نقول انا شكون وانا شكون الحياة السابقة، انت كتجي كتقول لي Illuminati، كتدوخنا بحال ديك الجنة ولكم الجنة. عايرتك خصك تفهم علاش عايرتك، خصك تفهم علاش عايرتك. ما لحد الان ما باغيش، مصدوم علاش انا عايرتك، بحال انت قلتي لي وا Illuminati وما ديري لك تابعينك. لا، واش نقولك انا هو Illuminati؟ يلا وانتم ربكم، انتم تبقاو دايخين، تالي تبقاو دايخين، تالي نتوما كتشوفوا لا بعينين، ما كتسمعوا، ما raisonner. المهم l'affaire ديال ثابت، الحاج ثابت، فيلم كله دايرو الصفريوي، انس الصفريوي. الحسن الثاني كان مشغول مع العسكري الزياني اللي قتل المختفي في الحياة السابقة، ولد المريقه. ملي كان عايش شي واحد في الحياة السابقة راه مشيت بعيد. دابا المختفي مرشو قالت لي مختفي راه ما كذباتش عليه، خصنا نخلصوها، راه مختفي راه ما كذباتش، هي كذبت وما كذباتش، بحال لولو كذبت وما كذباتش. ما عرفتش ربكم واش نهضر معاكم، اش من السياق نهضر معاكم يا ولاد القحاب. الحاج ثابت l'affaire ديالو كانت جات معلومات. OK، الحاج ثابت طاح على معلومات ديال الصفريوي، ماشي ديال الحسن الثاني ولا ديال، جابو هما الصفريوي جاب دريات حطهم قال لهم سيروا قولوا راه، فهمتي، ولصقوا ليه تهمه. هو commissaire divisionnaire، commissaire divisionnaire راه يكون فيه عنده فيه. يكون في اخطاء تيقدر شوا ولا هما داروا لي هذاك الفيلم باش حيت هو جاب معلومات على الصفريوي لبقوا ليه الترك. هادو الترك الصفريوي من اسمعوا لي، الصفريوي راه ماشي من الصفر، من عين الصفرة، عين الصفرة اللي كاينه بالجزائر. OK، عندوش علاقة بالصفرو. الصفريوي جزيري، الحاكمينكم جزائريين ترك ومدخلين فواسه، واحد النوع الفواسه ديال الاندلس مدخلينهم باش يديروا لكم الضبابه. والصفريوي عنده خوه هنا وعنده ولاد عمو هما اللي تيقوموا ببيدوفيليا، caravane pédophilie ما بين المغرب وامريكا، والتحول الجنسي ما بين المغرب وامريكا، ودايرين جمعيات خيريات. هما جاو صيفطوا لي بزاف، انا عقت بهم. انا واش انا راه كنت كنحكم المغرب، ما يمكنش يقولبوني، يقولبوا مختفي، وانا علمت مختفي قبل، ولكن مختفي راه ماشي تقولبها، non، مختفي حيت عدو المغاريه، اي واحد عدو المغاريه غادي يتناك، الا ما ناكوش الترك غنيكو انا. الصفريوي ضرب الارض في 1984 تما في طلونسا، قالوا راه اغنى واحد في المغرب، العقار، الارض ديال الغوتي. وكاين حيت القحاب، حيت هادو قحاب مكناسيات، حيت المكناسيه ديال امكم ولاد عمي عبد الرحمن، امكم كانت قحبه قواده، امكم psychopathe، سمعتو؟ ما حملهاش غوتي، وكاين كيفاش دخل ما جرى عليها الغوتي، فهمتي؟ وهادو حواو دينكم مزيان، تدخلوا الحبس تخرجوا، تدخلوا تخرجوا، سميتكم ما تتعرفوش تنطقوا غير ولاد القحاب. طلبوا غير الناس، سير عند شي واحد قول له انت راه سميتي علمني، وما تتعرفوش تنطقوا بسميتكم، سميتكم نظيف وكتقولوا انظيف يا ولاد القحاب. واش نتوما ربكم؟ نتوما واش نتوما راه مجرمين يا ولاد القحاب، خصكم تحرقوا. انا نحرق دين امكم، نحرقكم يا ولاد القحاب، يا قويد، يا المسخين، يا عروبيه. انا كنت في نيويورك شحال هادي، عشت في نيويورك شحال هادي، بالصدفة واحد المرة بغيت نحسن شعري. المغاربة والجزائريين تيحسنوا مزيان، العرب تا هما، ولكن المغاربة احسن من الجزائريين. non، المغاربة والجزائريين احسن من العرب في الحسانه، احسن من امريكا. انا كنقول لكم الحقيقة، ماشي ديك قضية نظلم في الحسانه. المغاربة والجزائريين واعرين، تيحسنوا مزيان. OK، مشيت دخلت واحد الكوافور، شي واحد قال لي راه كاين واحد الكوافور مغربي، دخل من هذيك الزنقة حدا 38 38، قهوة تسمى 38، نجلسو فيها بكري الطاليانيه. OK، وقال لي انا مشيت بغيت نحسن، دخلت لقيتو مغربي، عرفتو مغربي، ما هضرش معاه السلام سلام، قلت ليه راه بغيت نحسن، قال لي تفضل جلس. هذا قال لي ظريف، تنهضرو، بقيت فيا هضره، لاباس عليك، انت منين؟ قال لي من الدار البيضاء. قلت له انا من الدار البيضاء. قال لي انت منين؟ قلت له انا من l'Ermitage. قال لي قريبك راه دربنا. قلت لي انت منين؟ قال لي راني من بوشنتوف. كنت تنهضر الدري عادي مسكين تيهضر ماشي عادي. قال لي انا راه كتسمع بحال شتابت بحال هكا. قلت ليه راه هي، قلت ليه ديك l'affaire ما بغاتش تدخل ديال دماغي، راه il y a quelque chose qui cloche في ديك l'affaire. قال لي راه متفق معاك. قال لي راه تتعرف البوليس هذا راه لابد يكون شي حاجة غلط وهذا. قال لي l'affaire شي حاجة اخرى بحال هكا، ما بغاش يقول لي. قلت ليه شنو؟ قال لي ما نقدرش نقول لك. خالو هاد الولد هذا حاج ثابت، خالو خمو ولد بوشنتوف، الناس خدامه بكري والقحبه، ولكن واحد تيصيدنا، واحد تيهزني انا بحال دابا انت ربك، دابا انت بغيتي دير راسك، انت راه عندك طبيبين ذهبي، فهمتي؟ بحال ديك اللعيبة ديال القلاوي راه كان دار فلوس هذا بسبيرانسا تيحلهم، وي هي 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 عندكم الرحيم ديال diamond، الرحيم في القران، الرحيم هو هذا، راه عارفين هو تيخرج منه ال bébé. OK، دابا اللي ما تدخلش لكم دماغهم نتوما دابا هادو الترك اللي هضرت عليهم، بالاخص الملك الصفريوي هو ملك تحت الطابله، فهمتي؟ OK، هاد العائلة الملكية مخشينه بقفص تحت la cave. Okay، cloné ولا حسبوها كيما بغيت. هذاك الشيء كتشوفوه مباين كما خلاو مباين الاسيول السوريين مباين. Okay، هو هاد الصفريوي بحال دابا نتوما كتقولوا اليهود خايبين، هادو يشدوا اليهود تينيكيوهم. هادو كيشدوا اليهود تيطحنوا دين امهم. هاد la clique هاد اللي تنهضر عليها تيشدوا يهود يقتلوه، وانتم ما تثقوش خبار ويخرجوا لكم معلومات غلطه، تولي انت تهضر على بحال دابا لولو مثل قحبه. لولو لولو لولو، امك قحبه، امك راه كانت كيفاش امك مكناسيه قحبه، راه كانت مع باك جده امك جات مع كيسافر. امك ما قالتش لك العمه النخله، العمه النخلة حيت عدوة المغاريه مثل القحبه. شي العمه النخلة دير اي حاجة في سبيل نتوما تديروا اي حاجه، وكان الدار ديال ام ولادها. هي العمه النخلة مثل القحبه، مثل القحبه هي ما تتفسد، ما فيهاش داكشي، ما نكذبش عليها نقيه، ولكن بورغون اي حاجة تعاونهم، در ولادها وتعاونهم، هي في هذه القضيه. وانا راه مين اختي طرحات عليا على البنت ديالها قبل لا تتزوج، قالت لي شكراتها، ما كذبتش مينا في هذه القضيه. قالت لي راه فلان، ما عنديش دماغي الزواج. قالت لي اش كاين واش كاين؟ قلت لها كلشي مزيان ومتيقت فيك 100%. قلت لها ولكن راه ما نقربش، راه حيت كاينين بورغون بحال هكا وسدات مدام. المهم هادي دابا امكم هاد لاله فاطمه، كتقول لاله فاطمة psychopathe، هادي ماشي نرجسيه، psychopathe. Okay، نرجسية بالنسبة للمراة هي psychopathe بالنسبة للراجل، ماشي مشكل. من بعد نهضر في هذا الموضوع. هادي امكم بطبيعة الحال ماشي امك حياة السابقه، ماشي انت، هادي امكم هي جات هي و امها وباها من مكناس، كانوا تيخدموا في الشركة ديال كانت ديك الساعة الاستعمار، تيديروا الزفت في الطرقان، تيباتوا في القياطن. Okay، تيباتوا في القياطن. باقا صغيرة هي وما تلاقات مع عمها بطبيعة الحال karmique، هادشي كارما، فهمتي؟ نتوما ما تعرفوش كارما اش كتعني، فهمتي؟ تعرفوا حتى حاجه. ناس العومي، اللهم صل عليه وسلم، انا مشيت الحج، راني غسلت هذا، راني تثنيت، راني كوست، راني انتم فهمتي صلاعين ولاد القحاب NPCs، فهمتي؟ الشياطين. Okay، منين جات الدار البيضاء الغوتي بطبيعة الحال شانو مرجان، فهمتي؟ عنده ديالو فلاح، راه ماشي تقحبي ولا تقواديت ولا الزوير، راه الاراضي كلها ديال مو، الاراضي في بورغون وفي دوك النواحي ديال مو وارثها. وانا باه راه ماشي مني انا الغوتي راه ما عطيتوش، انا خديت ليه شي الغوتي، انا مضيعو والحق ديالو ديال مو، ورثو من مو. مو هي بنت محمد طاهر السلطان اللي هو محمد، هو البكر ديالو هذا ديال سميتو حسن الاول. Okay، رغم منين جات هي تلاقات معاه، قال لي نتزوج، قال جري عليه، قال لي ستقود تجيب لي وحده من الشارع. كانوا كيسافروا في الطريق، كيسافروا بحال الافارقة في القياطني باتوا، ما بطبيعة الحال ما قبلش. قال لي هذا بالاخر بغا يبدل النمره، هما الترك راه عارفين الغوتي راه خو الحسن الثاني والقحاب ديال مكناس، العائلة مزيانه. ها هي جات باش فهمتي تدخل شي حد يتقب عمتكم فاطمة وتقضي الغرض، فهمتي؟ وانتم هادشي راه النتيجة ما يمكن حتى حد فيكم ما عنده شي حاجة، ما تعرف الاصل، ما تعرف يقرا، ما تعرف هاد، كلكم خايبين، الدواسه ديالكم مقودين كلكم. وانا دخلت باش نطلع تقادوا ربكم، انا قلت لكم طلعوا السروال، قلت لكم بهاد اللغة هادي، اللغة العامية، طلعوا السروال وزدتو هبطتو القحبه ديال لولو ربك ديتيتي. انا خسرت فلوس باش نهزك شوية، درت لي عليا، انا ما خصنيش ندير، انا واحد قينا قولبني ميريكاني، عاودت لي قال لي قدي خصك تقدي، قال لي في هاد الحالة تيعرف الكارما. لا، قولبني قولبني ميريكاني، ما تيعرفش، ماشي قولبني، هو ما فاهمش ما فاهمش. لا وربك ما نعطيكش وما نهضرش معاك ونعاير دين امك يا قحبه. المهم دابا مشات لدين امكم الاراضي، شكون حتى الارض ما عارفينش. انا ملي كنقول لكم شكون خدا الارض، لان déjà هما مصيفطين لكم عيالات اللي كنتو كتعلمكم الكارطه وعليكم التقحبين وعليكم السحور. هذوك راه ديال الصفريوي، راه ماشي على الارض، راه تعرفوا الاصل ديالك شكون خصو يطوقوا دينكم. دابا نتوما ولادكم ولاد ولادكم، شي هذوك اللي باقيين يلاه يتزادوا دين امهم مطوقين. كونوا على يقين، كونوا على يقين. grâce à امكم لالاكم فاطمة يا القحاب، يا ولاد القحاب. هذاك الزين اللي فيكم خديتوه من عند طبيعة الحال، خديتوه من الغوتي. OK، هذاك اللي الزين اللي كان فيكم كنتو ديركم بوبريه في الدار البيضاء، كون درتو لاباس، طحتو على رجاله واعرين، فهمتي؟ ودرتو يا ولاد القحاب، راه سقط على دينكم الغوتي. دابا ما تتعرفوا الصفريه، ملي كنقول الصفريه بحال تجيكم شعريره، تيجيكم الجن بالليل، تيخرج لكم شي جن يحويكم بالليل، فهمتي؟ بحال موت محمد السادس، موت القحبه كانت تتحوى في الصطافيط مع هذا مراكشي كاركو، وفي الصطافيط راه السحور طاقة سلبية، جنون سميت، كاين جن سميتو الحوا السكس. ولاد القحاب نتوما صحاب الرقية الشعرية ما القحاب ما تهضروش، هضروا في هادشي يا ولاد القحاب. نعطي ديمكم العصا صحاب الرقية الشرعية، هضروا قول لهم راه كاين واحد الجن، جن تيحوي الدريات، تيجيهم بالليل يحويهم، تيطلق فيهم الماني والماء، قولوها ولاد القحاب. ها يا ولاد القحاب، وما يحيدوا دينكم اليهود دابا مع ال AI دخلات اليهود خصهم يحيدوكم. دابا اليهود خدامين مع ال AI، ما بقاوش باغيين يعرفوا، فهمتي؟ ما هذا عطينا ولا ورينا اش كيديروا الصفريوي، عائلة الصفريوي تيربيو الدراري الصغار. تي ولدتي هاري الدري شي وحده ولدات، نقول لكم ولدتي ولدك ولا بنتك راه من عائلتك حياة سابقة، راه حد جدودك اشرف، ما تعطيوش ولاد الا شي ناس مزيانين مزيانين، ما قادرش انت تربيه وظروف مادية يمكن، ناس مزيانين ناس نقيين ماشي مشكل. وكي يجي شي حد ياخذهم من عندك وما تعرفيه شكون ويمشي ويديو يخدموه يربيو في فيلات، راه كاين les villas وخيريه، راه ماشي خيرية ديال بحال اللي حدا الخيرية اللي كبرت حداها انا، هادي ديال 2 مارس حدا gendarmerie. non لا لا لا، ملي نقول هاد الخيرية ما تمشيوش، ما تكونوش كوان، اللي كيسمع ليا خصو يكون تيفهم اللغة ديالي. خيرية عندهم ديور، عندهم فيلات، تيربيو الدراري وشدوا هذا الدري يربيوه، من تيبغيو خدمة بشي عائلة عندهم اراضي ما عارفيناش كيصيفطوا شي وحده بماتهم، فهمتي؟ كيحواها كينيكيها، ولكن بطبيعة الحال حوا ونيكيها هذا تكون عندها خايبة، هي عندها طاقة، عندها كارما خايبة. attention، ماشي اي واحد يجي يحويك، الا جا يحويك انسان نقي وتيبغيك وداك الشيء، راه ماشي بحال واحد غا، فهمتي؟ فهمتي؟ الحوك السمسار والهندي الاماراتي، فهمتي؟ وفلان وفلان، ما نرجسية انتيا. متفقين؟ انت ما تيشدش عليك كابوس يقول لك ما كاينش، انت راضي. alors هذا عمتكم فاطمة توزاتكم كاملين، خدموها من بعيد، فهمتي؟ تويزه طق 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 طق. وعمتك فاطمة شكون اللي يسرح لها الطبون ديالها؟ هادي لاله فاطمة هي اللي قالت لهم دخلوا حويو طق، فهمتي؟ لاله فاطمة جات قضات الغرض، فهمتي؟ تدوك تسحبوها امكم، ترى ما كاينش امك في الكارما، كاينش امك، تقدر تكون امك برانيه، تقدر تكون امك بصح، وتقدر تكون اختك، تقدر تكون مرتك، تقدر ما يكون حتى شي حد، تقدر تكون الفكر ديالك، عقلية ديالك امك، الروح ديالك امك، OK؟ ماشي امي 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 او لا ولدي ولدي ولدي، فهمتي؟ كاين ولاد القحاب كيمشيو بواحد الطريقة باش تخدم هاد الكارما باش تخدم، راه très très compliqué. بحال دابا شكون يخدم العقرب؟ عقرب راه نرجسيه، attention، ولكن نرجسية بواحد الطريقة اخرى نشرحها من بعد. نقافه اللي خدماتها، ولكن ما خدماتهاش بطريقة مباشره، غير مباشره، okay. هي النقافه ما شدتش على دين امك السوشوار ديال الشعر فردي كبير، قالت لك دير امك شعر القرد هذا تزوجي به تكاتبي معاه. شدت عليك الشوشوار ديال الكوافورات، او لا يمكن شي فردي صغير واعر في ليل الشعر. لا قحبه، انت نرجسيه، انت دابا انت تيطبق عليك الايه الاولى ديال سورة مريم: واذكر في كتاب زكريا اذ نادى ربه نداء خفيا قال ان وهن العظم مني واشتعل الراس شيبا. يا متقحبه، يا النرجسية العقرب، نزيد نشرح لك ولا مازال؟ ونشرح لكم القران اولاد القحاب، نتوما مصافين، okay، نتوما كلكم ولاد القحاب. شي دابا نتوما اليهود، نتوما حيت يحووكم. اسمع، اليهودي في المغرب، okay، اليهودي في المغرب كينيكيو الترك، ترك تعرفوا زامل تيصيفطوا ليه ترك مربين ولاد وعيالات ودريات، فهمتي؟ يقدروا مثلا تمشي للحج ويصيفطوا لك واحد ويصيفطوك وحده، بحال دابا لو تمشي للعمرة يصيفطوا، يقولوا انت يا شريفه وانت عاودنا وانت ويراه مصيفطين هذوك اللي واخدين الارض. بحال دابا هذا محمد السادس راه باين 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 تيتكاد، وباين مرة يخرجوا غليظ مرة رقيق. مني هضرت انا راه نقصوا، راه كانوا يخرجوا لكم 12 copie، 12 copie. راه كون حضرت انا واخا القناة ديالها صغيره، هما راهم مطاكيني انا، ولكن هما ماشي مطاكيني انا، خدامين ليا. نتوما ما تفهموش هادشي. انا مختفي، طق طق، قلت ليه 1 2 3، قطع عليا التليفون. علاش قطع عليا التليفون؟ ماشي خايفنا، حيت هو عدو المغاريه، فهمتي؟ وطحنوا دير مو الصفريوي ولا طحنك هذا الزامل. انت زامل وباك زامل وباك ولد عم الزامل ديال محمد السادس، سمعتي يا ولد القحبه؟ دابا انت زامل، سمع مختفي، انت زامل من صغرك حتى كبرتي تتموت، وباك طاهر زامل حيت باك راه ولد عم محمد السادس، لان حسن الثاني خو هذا، سمعتي يا الزامل يا ولد القحبه؟ ودير راسك ديك اللعيبه، حنا ديك الساعة المغرب ما خصك تقول هذا، سمعتي يا ولد القحبه يا الزامل ولد الزامل ولد عم الزامل بالقافيه يا ولد القحبه. نهار ضربك الموتور، سمعتي؟ نهار ضربك الموتور، نهار ضربك الموتور باش جاك هذاك الصرع، اشنو قلتي عليا؟ شنو كذبتي عليا بالصباح قبل لا تخرج يا ولد القحبه يا ولد المريقه؟ امك كانت مريقه ولد القحبه، خرجتي خديتي لها الترياق يا ولد القحبه يا الزامل. كانت سعيدة كتقول لي مخلويط حرامي، كانت تعرفك كندير راسي انا اللعيبة ديال الرجال حشومه ما بقاش ولد القحبه. كنت كتمشي عند باب فرنسا كتقول لي كتب لي حقك يا ولد القحبه، كتب لي حقك ديال الدار، فهمتي؟ ومين هي جاتو حتى هي بغات تخون القحبه، هذاك راه الابات راجل مينا هذه النقافه، هذاك عزيز راه هو الحسن، هو الاخر شي عزيز والحسن الاول والتركيه، تركي الاصل ديالو، عيني بين عين ديال الترك عزيزه حبا تيشهد بالزور. كان مع عدل احسان، كان تيمشي ياخذ الزرع، كنمشي انا وياه نحصدو وكذب، حطيتيني يا متقحبه، حطيتيني يا متقحبه. انا ما نكذبش، العقرب كانت تعطينا فلوسنا، كنا تعطينا فلوسنا، كانت هي كتقابضه ديال الكرا، تاخذ فلوس الكرا، كتعطي كلشي. هذا وقع الصراع بيناتكم، يمكن الضريبة ولا الضو ولا الماء، شي حاجة بسيطة، فهمتي؟ قالت لك غتخلص، قلتي لها قالت لك غتخلصي معانا، فهمتي؟ كانوا كرايه تيخلصوا، فهمتي؟ ما كنحسبوش عليهم الضو، مشكل بسيط، ولكن كانت تعطيك وكانت تعطيني وكانت تعطي اي واحد. ما نكذبش عليها، انا ما نكذبش، انا ولد المغاريه ما تنكذبش، انا عندي ربكم يا ولد القحاب، فهمتي؟ وباش نجي نقول لكم هذاك الزامل ديال الملك ديالكم ماشي زامل، فهمتي؟ غنكذب يا ولد القاود، انا ولد مولا التامبر طابع البريدي يا ولاد القحاب، راه ماشي بالهضره كنبان عليكم، انت كتبان نبان على دينكم، حيت نتوما ولاد القحاب. والصفريوي علاش يجي ياخذ الارض ديال بركون ديال خويا حسن؟ فين كانوا هاد ولاد القحاب الجزائريين اللي جاو من تازا الفقهاء ولاد القحاب؟ فين كنتو نتوما ولاد القحاب ملي كانوا كيحويوكم؟ يصيفطوا اللي يحويوكم ولاد القحاب، كيصيفطوا لكم الحشيش تبيعوه وتدخلوا الحبس وتخرجوا ولاد القحاب. يا ولاد القحاب. والصفريوه عنده هنا la clique ديالو، عصابة ديالو، مخابرات ديالو هنا في امريكا يا ولاد القحاب. في امريكا كاين في سياتل تيديروا pédophilie caravane، وتيشدوا الدراري هنا، تيشدوا دري وتيديروا يرجعوه من التحويل. هنا كاينين في ميريكان تيديروا ولاد القحاب هادو. تصحابهم هادو داخلين غا باش ياخذوا الفلوس ويساليو ويمشيو بحالاتهم، وتبقاو تابعين ديال امك وتابعين ولدك وولاد ولادك يا ولاد القحاب، يا الجيعانين، يا les voyous، يا ولاد القحاب، يا المنكوحين. انت يا القحبه يا كوافوره، يا القحبه يا النقافه في حياة السابقة، انت راه مت، انت مت هذاك الزامل ديال عزيز راجلك اللي مات بالزهايمر، مات بالزهايمر. حيت انا مشيت بديتو كتكذبوا عليا، كذبتوا عليا، بديتو تديروا النباصات يا ولاد القحاب. الدريه جبتيها بدلتي ليها النهار العام 4 سنين الفاق، هادي بديتي بغيتي تبزنيها وما بغيتيش. تنقول هادي ربما يعفى عليها الله، وتنعطيك فلوس وعطيتك ما تاكل، لقيت عند دين امك ما تاكلي، بقيت كتموتي بالجوع يا بنت القحبه انت وولادك. شديتك تقديت لك وعطيتك، وانا ما محتاج ديري لي التقلوانه يا قحبه. بنت القحبه خديتي الصالون زورتيه، عطيتيه هذاك الزامل ديال راسك حيت كنتي ربك متقوبه انتيا. هذاك راه ولد البوليسي، وهذاك راه في حياة السابقة راه هو هذا سميت دين امو نسيتو، ولد الحسن الاول مع التركيين عندنا ربو ولد القحبه. شديتو بك وانتي ما خليتيش ولادو يشوفوا، بس تغيزي تاخذ الدار كلها ودعيتي الناس، داكشي مكتوب في الوراق. انت ربك جيتي دابا بالقحبه بديتي يا القحبه. دعي جبتي الزامل ديال باك ديال الطاهر ود الغوتي ود عم الحسن الثاني. كي وجبتيه وغيستي معاه وكتبتي وزورتي انت وراجلك هذاك عدل احسان، داك الزامل قوة هذاك باع بنته بدجاجه ود القحبه ود البوليسي، وباع بنته بدجاجه دجاجه. وبا حماد في التليفون عقل انا في دالاس تكساس، قال لك لا نعقل، قال لك لا سمع الزربيش، قلتي نعقل في التليفون خانس فلوس. وربما داك السيد مزيان، راه انت اللي ما مزياناش، ربما انت كنتي كتقول لي بنت نعس معاه دور معاه، ديريها مثل القحبه. انت شديتي الراجل 20 عام ما شافش ولادو، ولادو ما شافوش 20 عام كانوا صغار، دخلتيه من فرنسا. الفيلم كيتعاود الحياة السابقة. سمعي بنت القحبه، سمعي، ودخلتيه وغيستي ودرتي دعوه، قلتي درتي وكالة انت وراج، دوزتي وكالة لك انت، دوزتيها لراجلك الزامل هذا التركي ولد القحبه الحياة السابقة ولد البوليسي الجيعان الجبلي، ودوزتي والقحبه عارف كتاخدي كراك حقك، بغيتي حق باك كتب لك وحقك انت، ما والله ما نهضر، حقك هذاك حق القانون والشرع، ولكن انت درتي وحطيتيني انا داعي، راه ما ساقيش خبار في ميريكان، الله جاي ما كنعيطش في التليفون، حطيتيني انا بان ما كناخذش كرا من نهار ما امي، من نهار فهمتي درتي وغيستي الدعوة، نوضتي الهيلاله، الدريات هربوا، الدريات صغارات كلشي مشى هرب، كلشي بغا هرب، بقات العقرب بقات حاصله مختفي ما يعاونش القحبه. تا كان تيجلس ما تيقولش لها راه با راه كاين هنا، راه ما عرفت كيفاش ترى تساقطي الخبار. انا واحد النهار نعيط، عيط في التليفون، ما كنتش كنعيط بزاف، كان ديك الساعة ال landline داك الخط، عيط هزت التليفون ديال الدار، هزت العقرب التليفون، سلام سلام كان اخبار، لا لا لاباس لاباس. قالت لي بدات تعاير فيا ولد الحرام، درتيه فعلتيه تكي، وانا كنت كنعطيك ودعيتيني انت وباك واختك. قلت لها انا ما عرفتش شنو كاين، انا عارف برا في فرنسا باقي ما دخلتش المغرب. قلت لها شنو كاين؟ قلت لها بلاتي غير هبل هذا وابس. بقات هي هكا، خليتها تاطر طابت. قلت لها راه ما فهمتش، قلتي انا راه ما بخباري والو. كتقول لي با جا المغرب، قلت لها ما بخباري والو. قالت لي راه دعيتيني انت وباك واختك مينا. قلت لها راه مينا ما هضرتش معاها من زمان، با راه عارفو فرنسا، راه ما كاينش في المغرب، ما عمرو دخل المغرب. قلت لها شنو كاين؟ قالت لي شنو كاين؟ قلت لها صبري، قلت لها صبري واحد شويه. مشيت شريت، ديك الساعة كانوا كارطات غاليين، مشيت شريت كارطه بشي 50 دولار، كانوا تعطوك شوية باش تهضر، راه ما كانش هاد الانترنت. مشيت شريت تليفون، قلت لها شوفي راه عندك 20 minutes شرحي ليا. قالت لي شنو كاين وشنو كاين وشنو كاين وشنو كاين وشنو كاين. قلت لها l'adresse، صيفطي ليا الورقه، الوراق، صيفطي لي اوراق، صيفطي لي اوراق بان انا نكتب لك ورقة انا تنازلت لك. صيفطهم l'ambassade المغرب. قلت لهم انا هاد السيدة مخلصاني، اش كاين واش كاين، بالريال بالسنتيم مخلصاني. وفعلا وصلاتها، وانا ما قلتش هاد السيدة تدعي سميتي انا، وهذاك الشيء في الوراق. انت متلقحبه، انت حتى عدوة المغاريه متلقحبه، انت تركيا ربك في الحياة السابقة يا القحبه. انت بنتك بعتها بدجاجه قحبه، داك تلاقيتي مع داك الزامل راه مو انت في الحياة السابقة بخبارك، انت مو في الحياة السابقه. طريق المعوقين ربكم، دخلوا الترك، دخلتوا ديالكم خانزين، دخلتوا ديك الساعة الترك دخلوا بداو تيتزوجوا مع هادو، خنستو المغرب خنستوه. انا كنت غنقي المغرب، كنت غنقي دين مو نقي، وغادي نقية، غنكمل الخدمة ديالي دابا. انت القحبه انت جبتي الاماراتي، انت قلتي لي راك النهار نهضر معاك في التليفون، قلتي لي هادي انت القحبه جبتيه جابو حمان، راجل عندك الزامل كيدير تطوان، جا عندك الصالون وطاح عليك هذا ووافقتي، وانت صممتي يا القحبه وتقولي لي الحاجة، الحاجة راه يهودية، او اخوها كاين في كولومبوس. الفيديوهات راه درتو عليها القحبه، درتي راسك ما كتسمعيش يا القحبه. انت هذاك راجلك خداك متقوبه ودورتي معاه، بعتي في الصالون، هذاك الصالون ديال سميت امي، ودورتي معاه حيت قواد راجلك، وإذا كان قواد راه باع بنتو بالدجاجه، وراه كان موظف ما كانش فقير، ولد البوليسي داك ربا كان ما كياكلوش، كانوا صغار. تي كتعاودي ليا كيمشي ياكل شي بلاصة فيها اللحم والدجاج وكيخليها في كرشو، ملي كيوصل عندهم الدار كيتقيا باش ياكلوا داك الشيء هما. قلت لي انت انا كاع انا ما هادشي ما تيطراش ليا في بالي، ما يمكنش نتيقو كاع. قلت لي انت يا متقحبه، انت مسخوطه، انت مسخوطه مغاريه ومسخوطه الطاهر ومسخوطه ديال الهادي ومسخوطه رحيمه، رحيمه قولبتيها انت، ما كانش خاطر تقول، ما خصهاش تقول. خالد مصطفى قال لا، قلت خالد مصطفى راه غار حفظنا وغادي تمشي المانيا تقرا، هذيك راه يهودية الحاجة. قلبتيني قلتي لي راه تلاقى معاها يا متقحبه، مشيتيش انت قوي ديال سعيد الرباط، بقيتو نص نهار وانتم واقفين في الشمس بموطور، وعطيتو 200 فرانك جراو عليكم وزارة الخارجية، حيت ما بغاوش يعطيكم بان السيد راه ما مجوش، قال لكم سيروا بحالاتكم، هاد السيد راه تيلعب. عطيتو 2000 درهم 1984، عطيتو 200 دولار، بقيتو واقفين نهار في الشمس انت قويويد ديال سعيد، وجيتي تضحكي علينا ما عارفش. انت كنتي متقوبه، انت خديتي الاستاذ، خديتيه متقوبه يا قحبه، حتى حد ما بغى، حتى حد ما بغاك. انت عيات امي باش تزوجك وما تزوجتيش يا قحبه، تتلاقيتي بهاد الزامل الحياة السابقة هذا تركي، شو عيني كيدير هذوك من عينين الترك، وكانش كيمشي ياخذ الزرع كنحصد كذب الدعوة كذب، والقحبه تشهدوا بالصورة والقحاب مسلمين، والله القحاب خص دينكم قرطه. انا اللي بقى يقول لي انا مسلم نقتل دين امه، انا اللي يقول لي مسلم ولا قال لي انا يهودي ومسلم جوج ضربات، مسلم ضربه، يهودي ça dépend، قال لي يهودي ومسلم وتيلعب جوج قحاب يا المسلم، وتشي راه بعيني انا القحبه، عند دين امك انت psychopathe، انت القحبه، انت شي انت دابا. راه فيك الموت وما كرهتيش تنوضي تفيقي وتحيا شوية، تقضيها 1% الغرض ديالك اللي تقضيه. ما قدرتيش تقولي ها الذهيبي اعتقني، الذهيبي ها نديرها 1%. يا القحاب كلكم، يا ولاد القحاب، كتموتوا كي حياتكم. امي كانت مريضه بوحدها، كانت هازه دين امكم. انا كنعارض ما تهزش دين امكم. باكم psychopathe، تجري على القلاوي يا ولاد القحاب. كانت امي كنعقل عليها مريضه، تمشي معايا مدرسه وتمشي مع سعيدة مدرسه وتمشي تقدى، وحاله مسكينه هازه الكفة. وانا عقلها ولاد القحاب، تكذب حتى حد ما يكذب عليا. شي بحال مواتكم نتوما قحبات. تجي الدار وطيب وتادا. الله ينعل دين امكم يا ولاد القحاب. نتوما هادي امتهم محمد السادسي تعرف لديكم، كانت تتحوى في الصطافيطات، كانت تتحوى في الصطافيطات السحاره محمد السادس. مو راه الا قتل مختفي حياة السابقة، ربك تقتلتي جوج مرات double cross الزمن تاع بوك يا ولد القحبه، يا عدو مغاريه، عدو مغاريين على دينكم يا ولد القحاب. حياتي كاملة كنعطيك نصيفط لك يا ولد القحبه، تنقول انا على وجه امي. هذا القحبه انتي ولادك، انتي ولادك فيكم هذاك الدري مولاي الطيب شوية مسكين، عقدتوه مرتيه مرتوه مرتوه، سلت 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 على الخرا، سلت غتجيبها بكرك ولد القحبه. راه كارما هذا، راه قالب هذا، سلت ايزولا. والله ربك ما الا عضوك هادو، والله ربك تجي معاك العضه تموت وتجيبها معاك. سلت يا ولد القحبه يا الحمار، قريتك تعيت تنقولك ما تهضرش ما تقولش، القحبه كتمشي تقول، تمشي تقول يا العيان. انت هو مولاي عبد الله في حياة السابقة يا العيان حمار، تعملتيش معايا راجل، نيتك خايبة، تلعب فيها مرضي مرضي معاش. تحوي دينكم هادي، راه هادي راه ما تموت تصفيها لدينكم، عقلوا فين قلتها لكم. المهم اختم هذا الفيديو بالصفري والحاج ثابت، قضية كبيرة. اوكي، الصفريوي اللي حاكم تحت الطابله، والسر ديالو الصفريوي علاش هما غالبين على اليهود، هذا سر كبير ما نسمعوش اليهود، لان هادو اليهود المدرحين اللي كيدخلوا عندي، هادو ولاد خيرية هما ديالهم، فهمتي؟ bye bye، ciao.